هاد الفيديو نحيدو فيها العاطفه، الله يجازيكم بخير، وبلا ما ندخلوا الوطنية مع الكره. خدموا العقل، نحيدوا القلب. هادو كاملين اللي كتشوفوا في السوشيال ميديا مغاربة وكيبغيو المغرب وباغيين الخير للمغرب. كاين اللي كيقول الماتش كان مبيوع، كاين اللي كيقول هاد المغرب اللي شفنا ضد فرنسا ماشي هو المغرب اللي موالفين كنشوفوا. اشنو وقع لينا؟ اشنو وقع للعاب؟ اشنو وقع للحكيم؟ اشنو طرا لدياز؟ علاش ما خرجناش بحال مصر مع الارجنتين؟ واخا تقصاو ما بقاش فيهم الحال، تقاتلوا معاهم حتى الاخر وماركوا جوج بيوت وخلعوهم وجا الفار وطرا داكشي اللي طرا. علاش ما خرجناش بحال الكاب فير اللي حتى هما تقاتلوا مع الارجنتين وداوهم الاشواط الاضافية وبزز باش قصاوهم؟ علاش حنا ما درنا حتى شي محاوله؟ علاش في première mi-temps خرجنا حتى شي tir cadré؟ علاش فرنسا كانت لعبه غير ضد ياسين بونو؟ فين كانوا اللعابه الاخرين؟ اشنو وقع لينا في هذا الماتش؟ ناس مشاو ديبلاساو وخسروا عشرات الالاف ديال الدولارات، خلاو خدمتهم، تبعوا الفريق، وفاش مشاو تفرجوا في هذا الماتش تصدموا. اشنو وقع الاخوان؟ دابا techniquement.